ازيكم؟ فيديو جديد وحلقه جديده من برنامجنا ليه. انا جاي لكم النهارده عشان نتكلم عن ليه بنشتغل. ليه؟ عشان نعيش، عشان ناكل، عشان نصرف، عشان نلبس، عشان نتجوز. لا مش هتتجوز، مش هتتجوز بال 3000 جنيه اللي انت بتاخده. انا تعبان، انا ما بنامش. انا مش مكمل. بعيدا عن التهزيء اللي انتوا بتهزقوني كل حلقه، بس عايز اكلمكم بجد. احنا ليه بقى بنشتغل؟ بعيدا ان احنا الشغل اللي احنا بنشتغل ده ما ينفعش. يعني انا راضي. يعني انا راضي ذمتك. هل انت راضي بال 2500 جنيه اللي بتاخدهم في الشهر؟ 2700. 2700 جنيه اللي بتاخدهم في الشهر. المهم يا جدعان، المهم انت راضي ب 2700 جنيه اللي انت بتاخدهم في الشهر؟ الحمد لله يعني. هل بيكفوك؟ باظت الحكمة. باظت الحكمة، باظ الفيديو. هل بيكفوك؟ لا بس الحمد لله. وانت يا اشرف، يعني انت اكبر شغلانه يعني اكبر قبضه اخدته كان في الشغل كان كام؟ وانا بقى يعني بعيدا انك ان انت اغلب وقتك عمرك ما اشتغلت، بس يوم ما اشتغلت كان اكبر قبض كان كام؟ 3000 ونص. لا 3600. 3600. وانت علي؟ 4000. انا اكبر قبض اخدته 2400 جنيه يا جدعان. والله العظيم ما بهزرش، اكبر قبض اخدته 2400 جنيه. فاهمني؟ الحمد لله ان انا مش عايش حياتك، يعني كان زماني بموت عشان ما فيش ال 200 جنيه اللي انا بصرفها. طبعا الفيديو ده كله عن القطاع الخاص ليس القطاع العام، لان القطاع العام حاجة محترمة جدا ومنقدرش نتكلم عنها، لان كلنا بنحب القطاع العام ونفسنا نشتغل في القطاع العام، لان الحد الادنى للاجور 6000 جنيه. هو اللي مأكلنا، هو اللي مشربنا، هو اللي مجلعنا، هو اللي ملبسنا. طبعا. جامدة. اعملها تاني بقى، عشان دي حطها كواليس. اعملها تاني بقى. 1 2 3. طبعا انا مش عايز اصدمكم في حاجه. انا اول شغل اشتغلته وفضلت ثابت فيه، انا عايز اصدمكم ان كتفي التاني هيتصاب قريب. والله العظيم كتفي الشمال مصاب، انا كتفي اليمين هيتصاب قريب. عايز اصدمكم ان اول شغل اشتغلته وفضلت ثابت فيه كان 50 جنيه في اليوم. ايه ده؟ وشغل اكتر من 12 ساعه. يا دين امي. شغل اكتر من 12 ساعه ب 50 جنيه في اليوم. انا العبد الذي كسب. تخيلها معايا انت دي. فتت لي فتات ظهر. يعني انت لما تسمع واحد بيشتغل اكتر من 12 ساعه وبياخد 50 جنيه في اليوم، بيتكرمش له 50 جنيه حرفيا في ايده وهو ماشي. حرفيا بيتكرمش لك وبيرمي لك منديل ويقول لك امسح حارك يا كلب. ونسيت خلاص وانا بنساك. تخيل كانت شغلانه ايه؟ ايه؟ محل تليفونات. كان بدايه بقى شغلي في محل تليفون. محلات تليفونات. بس بدون ذكر اسماء يعني. بدون ذكر اسامي يعني. بيبو. تخيل يطلع يتفرج على فيديوهاتي. طبعا بقى بعد فترات وكده يعني. تاني مره. وعلى فكره بيقول لك المؤمن لا يقع في بحرات مرتين، ده دليل انت ملحد. لا اله الا الله يا عم. استراحة نشرب الشاي. طبعا مع التطور الفترات، بوجهة نظر صاحب الشغل لما تطلب منه زيادة، انت انسان دوني حقير متدني مادي حيوان جاي تشتغل عشان فلوس. يا عم جاي اشتغل عشان فلوس، والله جاي اشتغل عشان فلوس، مش من حبي في الشغل يعني. فاهم؟ يعني انت رحت شغل من حبك فيه. انت بتروح انت لما رحت شغلك مع احمد فهمي عند احمد كيتي كنت فرحان؟ عشان جيب سيره الموضوع ده في فيديوهاتك بعد اذنك.
ايه؟ ما تجيبش سيره الموضوع ده في فيديوهاتك بعد اذنك. انا مش علي ما عايز- بيشتغلش مع احمد فهمي يا جماعه على علي فرقة. علي ما رقصش قبل كده. علي ما مسكش سكينه في افتتاح المطعم انا وقعد ما يرقص. اسمحلكش تتكلم عني كده، عشان انا الفيديو لو نزل كده انا هديك كوبي رايت. احمد كده يديك كوره. لا اله الا الله. ثواني هو ثواني وصلنا. ثواني يا جدعان. هيطبط علينا ولا ايه؟ ده عمر اروح. واحلى تحيه لعمر علاء. قلت لك ايه؟ عمر علي علي يا علي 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 يا علي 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 يا علي يا لهوي. طبعا يا جماعه، في اي شغل انت بتلاقي العبد اللي شايلك ومطالع عين اهله بيك. نزلني هنا يا عبد. يا رب ما ظهرك كله لا ده وياك تسيبني لا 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 لا. طبعا العبد ده مجرد ما يعرف انك هتمشي هيمسخك. يا عصعصتي. كت يا سامي. عند حته ايه؟ العبد لله. الشغل اللي كنت باخد فيه 50 جنيه في اليوم ده، لما سبته في فتره الدراسه رجعت والحمد لله رقاني. تخيل كان بيديني كام؟ 2400 جنيه برضه يا جدعان. لا 60 جنيه، يعني 2100 ولا 2000 جنيه ولا اقل من 2000 جنيه. 1800 جنيه. 1800 جنيه. تريقه بالسالب. بقول لك اللي هو بعين بنضاره كده، بس نضاره كعب كوبايه واصحابه ده في واحد فيهم شعر اصفر كده وبتاع. تخيل معايا كده بقى انت ايه يعني. عمر اكبر قبضه خدته ايه؟ صح، نسيت اسالك السؤال ده عشان انت لسه جاي. يعني الشغل كله على بعضه، يعني مش مع يعني اكبر يعني شغلانه انت اشتغلتها واخدت منها قبض كويس كانت ايه؟ مفيش حاجه خدت انا قبل يعني انت حاليا شغال بتقبض كام؟ كله على بعضه ممكن 3. بسم الله ما شاء الله. ايوه هو انا الوحيد اللي بيتاخد فيك ولا ايه؟ هنا ياتي السؤال منك لله يا علي يا ابن المره انت. منك لله. هل انتوا في حد فيكم حب شغلانته؟ تلمي، هل انت حابب شغلانتك يا عمر؟ انت ما انت بتاخد فلوس بقى فلوس ايه يا ابني؟ وبتكيش يعني بقى لو جيت تدي درس برايفت. انا ممكن تاخد 600 جنيه برضه. ماشي انت هل علي. انت مبسوط بشغلانتك يا علي؟ الحمد لله. هل انت مبسوط بشغلانتك يا سنفرو؟ عاطل اكيد مبسوط. بس تعرف مين بجد اللي بيحب شغلانته؟ مين؟ عارف انت الراجل اللي هو بيطلع يعمل تيري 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 اللي هو بيلبس سبايدر مان ده؟ على فكره اكتر موقف تعرضتوا فيه يعني بعيدا عن عندنا كونسيبت اسمه الحمد لله ولا اقول لك بالامريكاني. ممكن تفهمها. تخيل كده يدخل لك عيل فاتح قميص كده، فاهم، لابس لك سلسله سلك. عارف انت سلسله السلك دي بتاعت طلع هو عنده شعر صدر. او عنده شعر صدر خفيف والله منبه خفيف جدا. زي علي كده. فاهمني؟ يجي يقول لك اقول له يا صاحبي بكام البتاعه دي، ما يقولكش اسمها، هو عارف على اسمها. البيت ولا لا على مين؟ اي حاجه يا عم، مش البت يا عم، مش البت. اصلا بيقول لك البيت دخلت ليه البيت قاعده معاك بقالها كتير. انت فاهم؟ لا يبقى دي شكلها من البضاعه. بقول لك بكام البيت المزه دي؟ ساعتين بس. لو اقول لك يا صاحبي الحته الطريه اللي قاعده دي بكام يعني؟ اكيش دلوقتي. ايوه تعبت ما عادش سجاره نحلبس بيها. بقول لكم نصايح. اول حاجه ارضى بشغلانتك، استحمل الزبون مهما حصل. الزبون مش دايما على حق، لان الزبون ساعات بيغلط، الزبون بني ادم. ارضى بقليلك يجيلك كتيرك. واخر حاجه حب علي جانجو عشان ربنا هيرزقك.